السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام. اليوم راح ندير لكم فيديو مباشرة من الورشة. رانا نوجدو في la commande تاع الزبائن تاعنا. عندنا ال commande تاع ولاية عنابة، نقولوا راه وجد، ولاية ثاني تلمسان راهم ثاني واجدين، وعندنا هذا تاع ولاية تبسة كيما راكم تشوفوا فيه. موديل هذا sur commande كيما راكم تشوفوا في هذو مواليه طلبوه كيما هكذا. هذا فيديو حصري مباشرة من الورشة. هذا demandيو فيه 3 مترات هنا وزوج fauteuil، وعندهم هذا فيه 5 مترات. هذا تاع خاوتنا من ولاية تبسة. كما راكم تشوفوا الخدمة تاعنا ما شاء الله، خدمة à finition، نظافة، اتقان. اثاث مستقبل العلمة نخدم لكم بكل احترافية، بكل دقه وبكل اتقان. الحمد لله رانا حتى في les salons، كنا في مجال الاثاث يعني les chambres à coucher غطينا 58 ولاية. ثاني في les salons الحمد لله ثاني رانا غطينا 58 ولاية. عندنا مثلا الصالون هذا متوجه نقولوا احنا لولاية عنابه، عندنا عنابه وعندنا تلمسان كما راكم تشوفوا. هذا مباشرة من الورشة. كما قلنا لكم دائما وابدا، اثاث مستقبل العلمة، الثقة، امانه، مصداقية. والسلام عليكم ورحمة الله.